عيط ليا السيد اللي خدام في réception، قال لي كتجبدي لوطيل. قلت ليه عطيني الفيديو اللي كنسمي فيه لوطيل وكنجبد فيه لوطيل. اول حاجة ما عندوش حق يعيط ليا ويقول لي هاد الهضرة، ما عندوش حق يقول لي ما تجبديش لوطيل. انا واحد الانسانة مخلصة رزقي، ما ساكناش فابور، ما عندوش الحق يقول لي هاد الهضرة. ثاني حاجة قال لي، قال خليني نهضر مع الناس عافاك. قال لي جاوه واحد 10 ديال الابيلات، يعني قلت لكم راه عندي اعداء كيعيطوا لوطيل، دوك الاعداء تيعيطوا لوطيل وكيهضروا معاهم. اول حاجة ما عندوش حق يقول لي هاد الهضرة، كان عليه يعيط للبوليس ويعطيهم داك الرقم، لان واحد الانسان مشهور حتى واحد ما عنده حق يعيط لل réception ولا يعيط لوطيل ويقول ليه ديك السيدة كتسبكم. خاصو يجبد النمرة ديالو ويديها للبوليس. ما يمكنش انا cliente كنخلص رزقي تعيط ليا وتقول لي ما تجبديش لوطيل.